ما شاء الله. هاي الله هذاك يبارك. السيد دروك نرفد عليه. الله يبارك، ما في سلسلة يا عباد الله، فيه شان. الله يبارك، والله لا فيه شان، ما كاين سلسلة. الله يبارك ما شاء الله. الله يبارك. انت GPS ولا تليفون؟ الله يبارك. وعندك واه. شحال دار هذا فيصل؟ 310. الله يبارك ما شاء الله، ما كاش هذا سير زعما. الله يبارك، الله يبارك. 310 والله اللي يستاهلوا. عندك الغاي بوزارين. الله يبارك. ايوا الحمد لله حصلنا الشرف، غادي نركبوا في moto ديك 310 TMAX. الله يبارك. grâce à فيصل خويا، الله يبارك. grâce à فيصل، الله يبارك، الله يخليه لنا، الله يحفظه من العين. الله، بسم الله، الله يبارك فيك. فيصل هذا تولي كلشي تاعك على بالك كي تمشي به، نقسم بالله الله يبارك. ها ما شاء الله، والله لا ما شاء الله. שלום, הכלי שאנחנו רואים פה זה T-Max 530, 2012, יד שלישית. הכלי הזה עבר 56,000 קילומטר, יש בו המון תוספות. יש לו אגזוז, אקרפוביץ' full system, יש לו איתותים, לד, שתי פנסי קסנון, האופנוע צבוע ולא מדבקות, משקף, ידיות ריזומה, אמברקס ריזומה, מכסים של משאבות ברקס. נניע אותו עכשיו. הג'אנטים שלו צבועים בשלושה צבעים. לכלי יש טסט עד חודש שלישי. הכלי עבר טיפול אצלנו בישימוטו לפני 2,000 קילומטר, כולל צמיגים חדשים של מישלין. ואפשר לראות את הכלי אצלנו בישימוטו. ביי. C'est mieux les amis. Putain. الرباط العسران وحماده وبختي. عشاق الدراجات. لا لا. الله يحفظك. ولا بيدرو. ميكروب عاوتاني. Motherfucking sorry, that's what bro. Pas faire le tour quand même.